طبعا اليوم بنين راح تسوي لنا دولمه، مو بابا؟ ايش راح تسوين؟ دولمه؟ يلا تسوي دولمه، يلا انتظرونا بعد قليل. يلا بابا سووا دولمه. بنين. احنا جاي نسوي غدا العلاوي، وعلاوي نايم، مو ابو نايم؟ علاوي نايم. خلينا نسوي غدا ونكمل، بعدين قاعد علاوي. ابو لا مو هسه، مو هسه، واحد. بنين. يلا ستمي. هاي شتمي. بعد ما كملنا سلك، هسه نحن نغسل بالتمن. هذا خليناه، خلي ذني اقفل هنا. هسه الثانية شوية وشوف شلون راح تصير. صح هي خلينا ماي هواية، بس هسه شوية راح تصير ان شاء الله هيجي، مو بابا؟ هيجي؟ بعد انا؟ يا الله اخيرا جت الدولمة. يلا اخو بابا المجال اقعدوا. طبعا ما عليك بالجدة، طبعا المجال هاي جدة حسنة تتسمع عادي. يا شباب شباب يا الله. هاي قاعدين هنا. هذا كله سويته بنين على كان نايم شفتوه، واني بنين. واذا حبيتوا هاي الاكلة اكتبوا لنا بالتعليقات، واذا عجبكم المقطع خلوا like واشتركوا بالقناة. bye bye.